وجهتنا المقبلة بإفطارنا غير رح تكون على عاصمة من أجمل عواصمنا العربية، القدس الشريف، أرض التاريخ وواحة الحضارة والجمال والحب، فلسطين العروبة والأصالة والتاريخ بشعبها الطيب العريق ومطبخها المتنوع. إفطارنا غير اليوم 2:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.